السلام عليكم البنات، اخباركم؟ بخير هانين هما هذوك، تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله. الله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة ان شاء الله. والمهم عواشركم مبروكات، تعيدوا تعاودوا، ونتمنى انكم تكونوا مجموعين مع الحباب، مع العائله، مع الناس اللي عزاز عليكم والناس القراب عليكم ومع من اللي تبغيو. ونتمنى تكونوا دوزتوا العيد في احسن حله ان شاء الله، حيت هذا الفيديو هذا ما غيتحط لكم حتى الغدا، يعني غيكون ديك الساعة داز العيد. المهم نتمنى انه تكونوا دوزتوه بخير وعلى خير. كما كتشوفوا حنا والوليدات مجموعين، جينا دوزنا العيد الدار عمي، البنيات هما ناقشات الحنه، لابسين حوايج العيد، عندنا حتى هو كلشي ناقص. كلشي ناقص. ونخليو الكلمة شوية لفاطمة حتى هي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيات بخير؟ عواشركم مبروكات، عيدوا تعاودوا ان شاء الله بطول العمر مع الوليدات ان شاء الله ومع الوالدين ومع الحباب. يلا هضري يا جيهان. السلام عليكم البنات، لاباس بالصحة الصحة. ماما اليوم عندكم ولكن هذاك اللي كان في القلعة وخدت مختار اليوم لأنها يلا نقول لهم عواشركم مبروكه بصوت مرتفع، قولي عواشركم مبروكه. عاشركم مبروكة وعيد سعيد. مبارك سعيد. عيد مبارك سعيد. يلا يلا عاد. السلام عليكم البنات. اسمع صوتك باش نسمعه. عيد مبارك سعيد. حسنا على نفسك. انا قول لهم عيدكم مبارك سعيد. حشمان. عيد مبارك سعيد للجميع. برافو. يلا مريم. السلام عليكم البنات، دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا. ان شاء الله يا ربي. والمهم البنات هذا هو التقديم ديالنا ديال الفيديو، هذا هو الصباح. الدراري يلاه لبسوا، المهم جينا نتصوروا لكم، عاد غنمشيو ديك الساعة نفطروا ان شاء الله، وغتصور معنا مرت عمي حتى هي، علاش لا، وغتشوفوا معنا نهارنا كيفاش غيدوز. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ال like وشي commentaire وال partage الا بغيتو، فضلا ليس امرا. وكنقول لكم شكرا لكم وتسناو الفيديو. المهم البنات هانتوما كما كتشوفوا جيت مع فاطمة جات تمونطي الفيديو حيت هي ما خدتش دات لينا ال connexion. ايوا جيت معاه هنايا وقلت نتعاود معكم شوية، نعاود لكم على الاجواء ديال العيد كيفاش كدوز عندنا هنايا. واخا صراحة ما دوزتش مع الدار ولكن ماشي مشكل. المهم هنايا كدوز الاجواء ديال العيد ديالنا. تا هنا راه عائلتك الثانية. ضروري هادي راه العائلة ديالي الثانية. على انا ملي كنت هنا كنت كندوز العيد، كنت كندوزو ديما، كنا كنصايبوا الفطور صافي كنمشيو لدار عمي تما تنفطروا مجموعين، تنبقاو مجموعين، الضحك النشاط وهذا. ها انتم البنات حنا مادين على الدار الاخرى، قالت لك دار عمي ما قالتش هنايا. لا هادي مازال ما دوزنا فيها والو. الاخرى اللي دوزنا فيها تماكي نتجمعوا تنضحكوا مجموعين في الغداء، مجموعين في الفطور، مجموعين في العشاء. الله يعملها ما نديرو غير بيضات وتبدا تعيط مرت عمي رجا كبيرة. سير عاد ما فاطمة شوفوا واش جا ولا لا. تعيط لينا نتجمعوا على داكشي اللي قسم الله، ناكلو مجموعين نضحكوا. والله الا دوزنا ايام زوينين. ايوا وساعة كتاب المكتب وحنا مشينا للمحمديه بعدنا عليهم وبقاو هنايا. ملي كنجي والله الا كنتفكر كل بلاصة تنتفكر شنو دوزنا فيها، كيفاش دوزناها. كندخل للدار كنتفكر البلاصة فين كنت كنعس، فين كنا في الصيف، فين كنا كندوزو الصيف، اشنو كان عندنا في الدار، كيفاش كنا كندوزو ديك الحياة. والله الا حتى حاجة ما يعني حتى شي حاجة ما نسيتها، كلشي باقا تنتفكرو، كلشي. ديك الذكريات داز زوينة، الطفولة داز زوينة صراحة. دوك الايام ما يتنساوش. هما الخلاص ملي كتجي نزيهة وتجي نسيمة وربيع ويجي عبد الله وكان بلال ديك الساعة هنايا، كنا تنجمعو كاملين تنكونو ensemble. كانت ديك الساعة ايام تتزيان كتار، تتكون عرفتي على فرحه وعلى اجواء تدوز زوينة. راك شفتو معنا ديك الاجواء اللي دوزت معنا نزيهة، راك شفتوهم، صورت لكم ما عرفتش جوج فيديوهات من الاول اللي حطيت لكم في القناة ديالي. والفيديوهات الاكثرية راكم كتشوفوهم عند نزيهة وعند نسيمة كيفاش كانوا كيدوزوا. صراحة اجواء زوينين ورائعة. ساعة هاد المرة هذا حسيت بواحد النقص واحد شوية، واخا هما كاينين معايا العائلة ديالي الثانية، ولكن ضروري كتحس بداك النقص من جهة الوالدين، الخوت والدراري الصغار. هذا ضروري تيكون واحد النقص. يعني ملي ما تكونيش مدوزه مع الوالدين تيكون داك شويه. ان شاء الله العيد الكبير ندوزوه مجموعين كاملين هنايا. الله يا ربي، خاص عا ما تجيناش يعني المدرسة في. لا، ان شاء الله غتكون العطلة شدينا. ان شاء الله يا ربي نجيو ندوزو كاملين. نتمنى تا نزيهة ونسيمه وربيعتهم يحضروا معنا العيد، ونديروا ديك الساعة الاسبوع ديال بنت الهام. ضروري ان شاء الله ديك الساعة غنكونوا مجموعين. ونتمنى البنات دوزوا العيد ديالكم بخير وعلى خير، وحتى حنا نكملوا نهارنا زوين كما تمنينا. وهادشي اللي كاين البنات. هانتوما كما كتشوفوا الدار ديال عمي تبارك الله. دابا ندير لكم فيها شي جولة انا وفاطمه. هاد البلاصة هادي جلست فيها وانا نتفكر نسيم ونزيهه نهار كنا دايرين جا عندنا الصحافة هذاك النهار. والله الا شحال جمعنا الضحك. عقلتي؟ والله الا جلست. ملي كنتي انت هنايا. لا، انا كنت جالسة نيت في بلاصتك ونزيهه كانت هنايا. ايوا هي كنتي هنايا. تصورات. الله الا دوك الاجواء هذوك كانوا الضحك، انا وربيع كنا وراء الكواليس ونسيمه، شحال ضحكنا والله الا دوك الاجواء. شوف ثاني هي امتى غترجع. ايوا المهم دابا وليت كنعيش اجواء جديدة مع فاطمة وبنياتها ومع دار عمي تا هما، الحمد لله. ونتمنى ان شاء الله انا وفاطمة طلعنا القناة ديالنا ان شاء الله، علاش لا، وتفاعلوا معنا البنات، خلونا كومونتيرات زوينين، لايكات، دعمونا ان شاء الله الا بغيتو من طبيعة الحال، حيت انا ما تنامركمش، غير انا تنهضر وصافي. القرار الاول والاخير تيرجع لكم نتوما البنات. هادشي اللي كاين البنات. دابا غنسالي هاد التصوير، نسالي مع فاطمة المونتاج، المهم نعاونها في شي حاجه، وان شاء الله ديك الساعة نمشي لعند البنات صحاباتي تا هما، نجلس معاهم شويه، نتحدث معاهم. شفت جوج بنات صحاباتي. شكون اللي باقي لك في الصحابات؟ باقا لي اختي نسرين. ظريفة هذيك البنت. ان شاء الله نمشي عندها نشوفها حتى هيايا، نجلس معاها شويه، نمشي عند جيراننا، مازال ما مشيت عند حتى شي حد هوايا. حنا راضي هادو هما التقاليد عندنا البنات. علاش العيد في العروبية البنات تيدوز احسن من ديال المدينه؟ والله الا هنا في العروبية تتخرجي تيجيو الدراري الصغار في العيد. ها ويلي، فكرونا في ايام الطفوله. اه والله الا. بركي واشتك خالتي، بركي واشتك خالتي. كيفكروني بديك الايام انا فاش كنت صغيرة كنت نقاش. عرفتي معاش كنفيق مع الفجر، كيأذن الفجر كنفيق نبدا نقلب في الحنة ونشوف فيها ونوض نغسل ونبدا نحك في ديك الحنه، نبغي نحيد فيها من رجليا. وعقلتي انا بك ندير الحوايج تحت المخدة ونقلبهم، باطي عليا انت الصباح الحال باش انا نلبسهم. نحط الميكاب بحال هكا حدايا ويبقى عليا حتى الحال الصباح، ونوض نغسل انايا ونجري نبدل. قلت اليوم ندير داكشي ديال الطفولة انايا، نط مع الصباح غسلت وجهي قديت لبست حويجاتي وجلست انايا مع الدراري الصغار. الله الا ما كاين احسن من الاجواء ديال الطفوله. وكنخرجوا نمشيو عند الجيران. ايام لا تعوض. نباركوا ليهم العواشر. ايوا كانوا يدوروا معانا، يعطيك ديك الدرهم ولا ديك العشرة. دوروا معاك اليوم؟ فين هي الدرهم؟ انا مازال ما خرج عند حد، يلاه ناوية ان شاء الله نمشي عندهم. ايوا يعطيك ديك الدرهم ولا ديك العشرة كتفرحي بها بحال ما عرفتش عطاك، ويشدوك من الفطور، لا جيت تجلسي الفطور تي داك النهار تضلي صايمه، كتكون عندك شهية ما كايناش. اللي خلاتها كتقول لي نهار عيدكم نهار رجوعكم كنجمعوا انا والدريات نديرو حفيله بيناتنا، وفاينه هي ديك الاجواء في باقا تلقايها دابا. دابا ان شاء الله باغا نمشي غير عند البنات صحاباتي نتجمع معاهم، نحياو ديك الطفوله، نهضروا نتجمعوا نتناقشوا نتفكروا ديك الاجواء ديال الطفولة نضحكوا عليها شويه. ايوا شوف امتى ثاني واش باقيين نتجمعوا ولا باقيين. دابا البنات صحاباتي وحده راه تزوجات، ان شاء الله العيد الكبير غدير العرس وغتمشي لدارها. الاخرى تي كتجي في الخطاب، يعني حتى هي شوفي انت واش ان شاء الله حتى هي تقدر تزوج هي قبل ولا شوفي انت، يعني فاش غنرجع شوف واش باقا غنلقى شي وحده فيهم ولا ما نلقاش. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا العقوبة لك انت ما ناويش تزوجي اللي جات رديه؟ لا، الساعة مازال، والله الا. انا نموت ونعرف علاش ما بغيتيش تتزوجي دابا. لا لا، ما باغاش ان شاء الله دابا. دابا علاش ما باغاش نتزوج؟ كنفكر انني نحقق الاحلام ديالي، نحقق الاحلام ديال والديا، نعوضهم. ضربوا معايا والديا تاعيا وقراوني لبسوني اللي بغيت يحضروها ليا. ضربوا معايا باللي عندهم وباللي ما عندهمش. الوالد كان يمشي خدام يعني مسكين في تمارة. ويصيفط لك باش تشكري، يصيفط لك باش تقراي، يلبسك، هو باغي يشوفك في كيحيدها، تحكي له البنات يحيدها من راسو وتيعطيها لك. عمي مسكين. يعني كيقول لك تخيلوا البنات، وحق الله اللي تفكرتها قبيلة، بعض المرات كان بحال هكا عيد واحد هو اللي لحد الان عيد واحد هو اللي ما كساليش فيه. وتخيلوا البنات جا عندي باسني مسكين، عرفتي عيني غرغروا قسما بالله العلي العظيم الى عيني غرغروا، قال لي سمحي لي يا بنتي هاد العيد ما قدرش نكسي. تخيلوا البنات حق الله العظيم هذاك النهار عمي مسكين حنين. حنين بزاف. بحالو هما راه غير جوج خوت، راه با عمي وعمي با، سبحان الله طبقه وحده. كاين هما ثلاثة، عمي عمتي والوالد. الله يسمح لينا منهم، الله يعمل ربنا نعوضوا ليه. عندك سؤال البنات بقيت تنفكر قلت لا با بالعكس مسامحاك، انايا ما عنديش في الكسوان، المهم هو نكونوا مجموعين، هذا هو الاهم حاجة. المهم البنات باش ما نطولش عليكم، تسناو ونشوف الا كان شي حاجة جديدة في الفيديو غنزيد عليكم ان شاء الله. المهم البنات دابا نخليكم نمشيو الفترة لا شوفوا مرت عمي شنو وجدنا. كاين بعدا الروز، داروا الروز ويديروا فوق السمن يا لاله البلدي. اي والله لا ديك اللي كتعجبني، كنا ديما تدير انا مرت عمي. نمشيو نفطروا اختي بالروز بسمينه بلديه مصيبها مرت عمي على يدها ولا حقها وطريقها، ديرها في القلوش اختي ودا الساق تحطها غير الناس اللي عزاز. ايوا وكويس ديال اتاي مع بقبيطاج. ايوا عندنا ثاني حليوه وصافي بنات، فطورنا بسيط هادشي اللي كاين. ونتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، وصافي نخليكم يلا البنات، نخليكم تشوفونا فترة. ها هو المهم البنات تما كما كتشوفوا بدينا نضربوا في الروز، ضربنا البطبوط اختي بالزبده بلديه، تبعناه اتاي والحلوى. دابا جات النوبة ديال الروز اختي بالسمن، السمن بلدي نيت على حقه طريقه مصيبة مرت عمي نيت. وحنا كما كتشوفوا جينا ندوزو العيد مع مرت عمي والدريات، وكما تشوفوا المجموعين. نتوما نتمنى تكونوا مجموعين مع الحباب ومع الصحاب ومع اللي تبغيو، والله يكمل عليكم هذا العيد. واللي عندهم باه الله يخليه. امين يا ربي. شي كلمة اليوم عايشه؟ وصابوني مريضه ومقوشه وهي مريضه مسكينه، بس باش نعاونكم. السلام البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ عواشر مبروكه. اش تعاودوا؟ اللي معيده مع والديها الله يخليهم ليها، واللي معيده راسها مسكينه الله يعمل ربي يفرجيها عليها. والحمد لله والشكر لله. الملمه صراحة راه زينة، ويكون لما والله ما كاين ما احسن من الملمه في هذه. خلينا لا نهضروا في القناة ديالك. ما سعفوش الحظ يعيد مع عائلته، الله يعمل ربي العام الجاي ان شاء الله يعيد معاها. وكنبغيكم بزاف بزاف، وما تنساوش تدعمونا في القناة ديالنا، وكنبغيكم بزاف بزاف. مريم شي كلمة؟ عيد مبارك سعيد. صافي يا سعيد للجميع. السلام عليكم البنات، عيد مبارك سعيد. عثمان جي انا جي لنا. تعالوا قولوا مبارك عواشركم. عيد مبارك للجميع. صافي عيد مبارك سعيد للجميع. صافي. ايوا انتم البنات كما كتشوفوا هذا هو الغدا ديالنا. كاين المساند الرسمي ديال الكسكسو مع الكسكسو يا اختي، ها هو يسقاتو مرت عمي، ها هو علا غتاكل علا زيد كسكسو. المهم البنات ها هو الكسكسو عندنا به الحيمه ديال الراس وخضيره، سقاتو مرت عمي، ريحتو عاطيه، ريحتو زوينة. والمرافقه او المساند الرسمي ديال داك الغرف ديال الطين، ها هو ديما مرت عمي تكون موجده. لا وصافي البنات هذا هو الغدا ديالنا ديال نهار العيد. نتمنى انه يعجبكم. كسيكسو لحقوا طريقو مع البين. وصافي هادشي اللي كاين البنات. المهم البنات هذا هو الاخر فيديو. نتمنى انكم ديروا like الفيديو، تخلينا شي تعليق زوين، والله يكمل عليكم هاد العيد بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. ونقول لكم السلام عليكم.